تقول حقك علي واعتذر مني الغلط هالمرة فرحان، داويت الغصن ثار المرض بالشجرة. شي يفيد اذا اكتب غزل وانا اعرف ويروح الشخص لا يكتب ولا يقرا. ومو حلوة كانت عشرتك بس انا قلت لك حلوة ويمك اسرار وسولفت للي يسوى والما يسوى. تفارقنا بس كان الفرق، انت رحت تقرب حضن وانا رحت لك فدوه. ولا ترجع ولا تعتذر، خليني عايش وحدي ورجعني بيدك للصفر وانا اعرف امي نبني. وردفتهم ليش اختلف ما يعيش لحظة بدوني، ساعتها حيل تعلقت والله احلى من عنده جبت بس قلبي غش عيوني.